السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتم الان في قناة، العفو، قناة انا راكي تكنولوجي. اليوم راح نقدم لكم شرح كيفية استخدام او تصوير شاشة بدون root عن طريق تنزيل برنامج موبوزين، وهذا هو البرنامج قدامي، فقط للسامسونج، يعني هذا يشتغل على السامسونج، انا مجربه. هذا البرنامج راح ننزله، وبعض الاشخاص يقولون الا root، لا، خطأ، ويقولون بعض الاشخاص هم ايضا يقولون ما نلقاه بالسوق بلاي، لان نبحث نكتب الاسم ما يطلع لنا. انا اقول لك ابحث، لا تعرف، ابحث بالجوجل، اكتب اسمه بالجوجل، راح يطلع لك خيارين. اول خيارين موضوع هذا الاسم فوق، لاحظ الاسم، طلع لك تنزيل الاول، لا، الثاني موبوزين. راح ينزل عندك، تختار بعد الخيار، راح يطلع لك عليه. هسه نروح ندخل على البرنامج. من تثبته وتنزله راح يطلع لنا خيارات. اول ما راح تفتحها، لان اول ما راح تنزله، راح يطلب من عندك فقط حساب جيميل، ايميل، تحط الحساب، كنت تعرف ال password مالته شي اكيد، على مود تحط ال password ايضا. وبعدين راح يطلب من عندك خيارات، يعني يعلمك كيف تصور، وانت تضغط على هاي الايقونة. هاي الايقونة من راح تضغط عليها فقط ضغطة واحدة، يطلع عندك هاي الايقونة الصغيرة بالشاشة، هاي من عندها في مكان هذا الغاء التسجيل وتشغيله، منها فقط صورة، وهاي الاعدادات مال الجهاز. بعض الاشخاص يقول ما يشتغل، يعني على جهازي ما يشتغل. اقول لكم شباب، الجهاز لازم تحوله انجليزي، لغته انجليزي الله يصور، لان عربي يعني شباب هو النظام انجليزي، نظامه يقوى بالانجليزي، بالعربي حتى يلوحه فيروسات. واحنا يعني ما شاء الله انتم كبار وتعرفون الانجليزي، ماكو حاجه، فقط حتى لو بس تصور ايضا حوله انجليزي عادي. البرنامج انا خالي من مسؤوليتي، يعني ابد كلش. لا تنسون فقط المشاركة، وايش تحتاجون طلب شرح احنا بالخدمة. كان معاكم ادمن القناة انا اراكي تكنولوجي، شكرا.